There is a hadith of Prophet sallallahu alaihi wasallam. قال النبي صلى الله عليه وسلم شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. صدق رسولنا الكريم الحبيب الحبيب. يصير في تأخير، يصير في زحمة. That's closed off as well. حتى من هنا ما في باب. يا ربيع. دخول وخروج كله من هناك ما في. That's really you want sense. The thought people that do that. That's the machine, yeah. We spray it. Well, we know, see, I think next few years, I think they're planning just to clean it just there.
ريال وجبنه نسك whatever in my house. فروده So lucky that I didn't have to do anything. I ended up missing. وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله عليك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام يا رسول الله
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. عليك يا أبا بكر الصديق رضي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك رسول الله. السلام عليك. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا صديق رضي الله يا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يلا يا سايق. يا رسول الله. كم فلوس؟ 23 رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.